بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله. هذا المرة الأخرى وريت لكم trompe à bouche. هذه trompe à retour، حتى تتقص وتحط لها خيط direct. هذه نسخنوا شوية الموتور، نقدم. هذه فيه صوت مزعج شوية، لازم فما غلطة في ال chaîne. طبعا فحصنا ال chaîne لقيناها لاباس عليها، انما في عندها تعديل من هنا باش نجم نرتبوا المحرك شوية، لان ساعات تصير غلطه هيك في المضخه وقت ينحوا لها ال coude نتاعها من تالي ولا حاجة، تعمل الحس هذه، ولهذا نزيدوها شوية هنا retard، شوية نقصوا لها من شوية ترمب هكاك بالضبط، شوية هذيك نحطوه في الوسط ونخدموا نجربوا كل مرة نعملوا شوية لين نرطب الموتور. طبعا بعد ما نثبتوا اللي ال mise au point صحيح، اللي السلسلة صحيحه، السبته صحيحه، خدمتها. خدموا شوي، شوفوا، سخنوا شوية. نقص شوية، مازال نزيدو نقصوا، نزيدو نثبتوا زاد فك ال manon لوطاني نتاع régulateur de ralenti هذايا، نعطوه الكهرباء ونشوفوا. نحطوه مع خيط ال manon هذا ونجربوا مع بعض. خاطر هذيك régulateur de ralenti، régulateur نتاع l'avance، لازم تكون متفاهمه هي وال manon مع بعض باش يرطاب الموتور، الحس نتاع الموتور. فما ناس برشا يدخل بعض ويقول له هذا لا مش. ما شاء الله. توا بعد ما عملنا تعديل هنا شوية وزدنا خيط نتاع ال manon نتاع régulateur نتاع ralenti، توا نخدموا ونجربوا.